السلام عليكم خوتي، toujours راكم في اثاث ثقه. اثاث ثقة راهي في خدمتكم. اليوم ان شاء الله راح نقول لكم باللي نشكر العائلة الكبيرة اللي دارت فينا الثقه، وهذه عائلة صغيرة. حنا هذه خدامين تاع اثاث ثقه، واثاث ثقة راهي في خدمتكم كما قلنا لكم 24 ساعة على 24 ساعة. ونشكر الناس اللي داروا فينا الثقة، والحمد لله درنا في المدن، درنا في القرى، واي بيت دخلناها الحمد لله يا ربي. انا دخلت خرجت لل terrain وكرموني ودخلونا لديارهم وما صابوش وين يحطونا. كيما جاو عندنا هنايا ضيفناهم، وحنا عندهم وضيفونا. وش نقول لكم، نشكر اثاث الثقة اللي كاين رجال في الخفاء، ونشكر المسؤولين تاعها اللي واقفين عليها، ونشكروا اثاث الثقة اللي رفدوا هذا الاعلام، وهذا الاعلام ان شاء الله ما يطيحش. الجميع اللي يدخل اثاث الثقة لما كانش في الثقة ما يخدمش معنا ان شاء الله. والحمد لله يا ربي، ربي يوفقنا اللي لحقنا لهذا المستوى اللي رانا فيه، ورانا معروفين على 48 ولاية، والحمد لله هم يرسلونا ويعيطونا، وهذا من فضل ربي الحمد لله يا ربي. وهذا التريكو ما يسواش دراهم، وانا نقولها لكم ونعاودها لكم. وهذا الاعلام ضحوا عليه هذو الرجال، والرجال هذو الحمد لله وقفوا معايا قلب ورب، ونشكرهم شكر كما ما نجمش كما نعبره لكم. خاوتي واش نقول لكم، اثاث الثقة تعطيها الدور، اثاث الثقة تعطيها الدور، وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. اليوم ان شاء الله كما كرموني انا، اليوم راح نكرم خويا خليل، نعطوا له هديه، هذا التليفون. كثر خيركم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. كثر خير اثاث الثقة على المبادرة هذه، عطاوني تليفون، كثر خيرهم. واش راح نقول لكم، كما قلت لكم كثر خير اثاث الثقة. اثاث الثقة كما معوده تفرحنا، فرحت ال groupe تاعنا، الجماعة تاعنا نعطيهم الصحة، رانا نتعبوا كما يقول لك باش حنا نفرحوكم وانتم تفرحوا بينا. اثاث الثقة تريكو تاعها jamais يطيح، الاعلام toujours مرفوع، واعلامها غالي وتريكوها غالي. واش راح نقول لكم، اثاث الثقة يعطيكم الصحة. مازال الجماعة تاعنا نزيدوا نفرحوا بالجماعة تاعنا واحد بواحد، منهم الاخ واحد ان شاء الله نفرحوا له في عرسه ان شاء الله، ربي كيتب له كما يقولوا بالحلال ان شاء الله. واش راح نقول لكم، اثاث الثقة يعطيها الصحة، رجاء الخفاء المسؤول الاول تاعنا الحاج تاعنا كثر خيره ويعطيه الصحة. فرحوني portable، parce que كنت portable ظل يقول لي واش رانا نعيطوا لك ما ترفدش من منيها، و portable اللي كنت به دوكا ما عطاوني portable، كثر خيرهم يعطيهم الصحة. واش راح نقول لكم، والله غير فرحوني. وهاوليك portable، مبروك عليا، نولي ن répondi عليكم par message. خلي الكلمة الحالية. خوتي السلام عليكم، نعاودو نقولوا لكم وقلنا لكم باللي هذا التريكو ما يسواش دراهم، يسوى ثقة. وهنايا اللي ما كاينش الثقة ما يخدمش معايا هنا في محل اثاث الثقة. خوتي ونشكر خوتنا الماليين ثانيك اللي واقفين معايا ثانيك، فرحنا بهم فرحنا بهم. الاخ عبيده واش تقول؟ بلدي كورونا، بلد كورونا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. اخ جلال واش تقول لهم اخ جلال؟ السلام عليكم، on est là, Dieu merci, c'est travail 24 heures sur 24 heures sans problème. تعطيها الدور الدور. وتابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كل يوم عندنا جديد ان شاء الله. وان شاء الله ماذا بينا جميع اللي يدخل اثاث الثقة يروح منا فرحان. وكما حكيت لكم انا لدياركم وفرحتوني، بارك الله فيكم. نشكر ناس الغرب، ناس السلطينه، ناس الصحراء، ونشكر الله تعالى اللي وفقنا باش لحقنا لهذه المرتبة ان شاء الله. ونزيد نعطيكم كلمة خويا الياس، هذا وليدي الصغير. اثاث الثقة خاوتي toujours معكم، سلام. كثر خيركم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيك، سلام. خاوتي واش نقول لكم، زورونا في اليوتيوب في الصفحة، toujours عندنا جديد، نعطيوها الدور. السلام عليكم. سلام.